ايوا نوضوا تحتجوا، ماشي حتى تدوز عليكم عاد تقول فات الاوان. هذا هو الوقت اللي بغيتوا تنوضوا تحتجوا بكل الوسائل القانونيه والتنظيميه والسلميه، وحنا معكم، كنا ونبقى معكم ان شاء الله. ولكن خلينا نركز على جوج اللي كنعيشوهم الان، جوج كبار ديال التحديات. التحدي ديال الان ديال الاسره وما تتعرض له خلال هذه الايام. منذ سنتين اعلن جلاله الملك في خطابه بتعديل مدونة الأسرة فيما يتعلق ببعض الجوانب المسطرية والقانونية. شكلت لجنة خرجت بنتائجها، استقبلها جلالة الملك إلى غير ذلك. ولكن إلى جانب هذا الشيء شنو اللي وقع؟ كاين استهداف للأسرة، باش استهداف لها من خلال المشاريع ديال الحكومة، مشاريع كثيرة ومتعددة تستهدفها. ولكن خلينا نبقاو غير فيما يتعلق بالمدونة. مع هذه الحكومة وبعض وزرائها ما كيمكنش يدوز النهار دون أن يبث سم أو سموم يعني في خلايا ديال الأسرة المغربية. وانتم هذا الشيء راك تبعتوه معنا منذ مدة، وكيف أن وزير العدل قابل المدونة وهو يتكلم عن عدد من المجالات، بداها بالعلاقات الرضائية وحضور الشيطان وخصو البطاقة وإلى غير كل شيء. هذا الشيء انتهاء بكلامه حول المتعة اللي هو مصطلح قرآني وتبخيصه. ولكن خليني نقول اليوم الأسرة من خلال ما يتقدم به هذا الوزير والحكومة وبعض أعضائها، إلى جانب عدد من الجمعيات النسائية المعروفة بتوجهاتها، خلينا نقول مستلبة، ليست تحديثية ولكن مستلبة من الخارج، والذين اليوم شنو اللي كيميزنا حنا كمغاربة؟ حنا كنتميزوا صحيح بالمرجعية ديالنا، لكن هذه المرجعية فين كتجلى؟ الله عز وجل في القرآن الكريم كله الأركان الخمسة. الصلاة ما كاينش التفاصيل ديالها في القرآن. الزكاة ما كاينش، كاين المبدأ ما كاينش التفاصيل ديالها في القرآن. الحج ما كاينش التفاصيل ديالو في القرآن. التفصيل الوحيد اللي كاين في القرآن الكريم بحيث لم يدع إلا مجالا ضيقا للسنة وللاجتهاد هو المجال ديال الأسرة، فصله تفصيلا. حنا كنمارسوا السياسة صحيح، ولكن نحن نمارس السياسة كيخصنا في إطار واحد المرجعية دينية ديالنا اللي هو الإسلام. إذا كان القرآن الكريم فصل تفصيلا هذا المجال، كيمكن تكون ما حتى واحد ما قال ما يكونش فيها اجتهاد، خصو يكون اجتهاد. يكون اجتهاد فاش؟ في النصوص القطعية. جلالة الملك قال لا أحلل حراما ولا أحرم حلالا، قالها في 2004 وكررها مرتين السنة الماضية وهذه السنة. فاش بغاو هاد الناس عندنا؟ ألم يكفيهم بأن الإحصاء الأخير وهو يتكلم عن الأسرة نسبة الشيخوخة ارتفعت من 3.1 الملايين بنسبة 9% في 2014 إلى 10 المليون إلى 23.4%، مع كل التحديات التي تصاحب هذه الشيخوخة. الهرم ديالنا بدا كيتقلب. علاش؟ لأن الشيخوخة كتطلع والخصوبة كتنزل. عندنا أقل من 2.3 في الأسرة، ولينا في الأسرة النووية، الراجل ومرته وإلا تزوجوا، يعني الراجل ومرته وإلا ولدوا واحد أو جوج على الأكثر. ألم يكفي هذا التحدي بكل ما له من آثار اجتماعية؟
لكي نضيف إليه كل هذه الإشكالات الآن الذين هادشي اللي كيتكلموا عليه. وخليني نقول لكم هادشي اليوم اللي كيتكلموا عليه المغاربة ولو بالنكت ولو بالمسرحيات هو واقع، هو واقع، لأن الناس اللي كيتكلموا عليه الآن سواء ما تعلق خاصة في الأمور التي لم تحسن بعد واللي الحكومة كيخصها تجي تعطي فيها واحد وجهة نظر، ما يتعلق بالنفقة، ما يتعلق ببيت الزوجية، ما يتعلق بالحضانة، ما يتعلق بالولاية. هادشي كله اليوم هذا تحدي. وشنو مطلوب منا فيه؟ مطلوب منا أننا نكونوا حذرين فيه ونواجهوه بمثل هذه اللقاءات. خصنا نواجهوه، ما نخليوهش للآخرين لكي يعبثوا به. ايوا التحدي الاخر غنعطيه عنوان هو اللي غادي نفصل فيه شويه، هو ابتلاء المغرب بهذه الحكومه. هذا هو التحدي، هذا التحدي الثالث. حكومه 8 شتنبر، حكومه الكفاءات، هو اكبر تحدي الان اللي عند المغاربه. كي خصنا نتعاملوا معه؟ منذ تنصيبها في 10 يعني في أكتوبر 2021 صاحبت هذه الحكومة عدد من الكوارث. أنا ما نقولش هي اللي دارتها، ولكن صاحبتها. اللي عطى الله هو هذا. 7 سنين جات الجفاف لحد الساعة، منين جات الشتا ما طاحتش. يا ربي ترحمنا وارحمنا بضعفائنا وليس بأقوياء هذه الحكومة. ها الجفاف، الزلزال، واش تا هو صدفة من 8 شتنبر 8 شتنبر؟ الله يرحم الشهداء، والفيضانات هي الله يرحم الشهداء. إذن هذا التحدي اللي عندنا من هذه الحكومة صاحبتها هذه الكوارث، الله يحد الباس. ولكن خلينا نقولوا الأمور اللي هي جابتها، اللي هي ساهمت فيها. أولا البطالة والتشغيل. ياك هذه حكومة ديال الكفاءات. لماذا صاحبت هذه الحكومة؟ ياك دارت برامج. أين هو برنامج فرصة؟ العشرات بل المئات الآن في المحاكم ديال الفرصة، أوراش ما نتكلموش عليها. تلك الخدمة سموها الوطني المقننة بين قوسين، والتي وزعت على بمحسوبية وزبونية وعلى جمعيات وعلى هيئات، كل شيء معروف فيها. هادشي جابت الحكومة فيما يتعلق بالتشغيل. قال لك غيديروا في أكادير، قال ودي هو في 2021 وعامين قبل هو سماه واحد المسار الثقه 100 مدينه الى غير ذلك. والخلاصه قال لك غيدير 2 الملايين، غيشغل 2 الملايين. جا البرنامج الحكومي دار 1,000,000. لا ما كاين باس، راه بدا يفهم، بدا يوعى. لا هو هذاك 1,000,000 جا في 2023 قال له جلاله الملك هذيك 1,000,000 راه ما غديروهاش، اخي لا ديروا غير واحد 500,000. وها الاتفاقيه 550 مليار ديال الدرهم ما بين الدوله والقطاع البنكي والقطاع الخاص. حتى هذه ما داروهاش. هذه شنو قال؟ جا البرلمان قال غيدير التعاقد الوطني حول الاستثمار. فين هو؟ جلالة الملك خطب، جا مورا قال غيدير التعاقد ما خرجش لحد الساعه. واين نحن من هاد 800 هاد 500,000؟ في الميدان اللي كتعرفوه نتوما، الميدان ديال الصناعه والتجاره، الخام ديال مناصب الشغل هو 374,000. ومن اكتوبر الى يونيو، من اكتوبر 2021 الى يونيو، هذا الاحصاء ديال CNSS في الصناعه 125,000 منصب شغل صافي. ولا مشينا للCNSS كتكلم على 133,000 منصب شغل.
بما فيها الصناعة التقليدية. هذه حكومة أول فشل ديالها هو هذا الفشل، هذا الفشل ديال الشغل. فشلات كذلك حتى على مستوى المقاولات. مقاولات المفلسة في ارتفاع، والتي تنشأ في يعني في ارتفاع، والأخرى في اندحار. واليوم احنا امام واحد العدد ديال الاشكالات المتعلقه بافلاس ديال المقاولات. احنا راه واصلين ل 16000 مقاوله. فلذلك هذا هو العنوان الاول ديال هذه الحكومه. وعلاقه طبعا بالتشغيل والبطاله، كاينه الاستثمار والنمو. مزيان، جاو قال لك ودي حنا رفعنا من الاستثمار العمومي. مزيان، شحال رفعتي منه؟ مزيان، دوزنا 245، اليوم كنتكلموا على 345 مليار ديال الدرهم. مزيان، واخا هي كما كيقول له السي ادريس دائما واحد جوج ديال الاسطور دائما. هذاك الصندوق ديال محمد السادس واحد 45 مليار ديال الدرهم كتعاودها كل عام، خصك تنقصها بعدا. وهذا الشيء ديال الزلزال زدتيه حتى هو. ولكن خلينا نتكلموا على الاستثمار بصفة عامة. هذا الاستثمار عدما إذا كان في القطاع العمومي مزيان، ما كاين حتى شي مشكل، ولكن فين هو الأثر ديالو على التشغيل أساسا؟ فين هو الأثر ديالو على النمو وعلى خلق الثروة؟ هذا من بين الإشكالات اللي كاين عند هذه الحكومة هذه، واللي جات معها للأسف الشديد. هذه الحكومة عنوانها، أنا نسيت بعدا باش أنا جبتو معايا باش نشكركم عليه. هذا من بين الأعمال الجيدة اللي داروها الإخوان في الفضاء المغربي المهنيين، واللي طبعا بالفعل احنا كنطلعوا على التقارير اللي كتخرج على الهيئات. وهذا من بين الأمور الجيدة اللي خصنا أولا نهنئوا الإخوان ديالنا عليها، ونطلبوا منهم المزيد منها. هذه الحكومة قلت العنوان ديالها هو ديال حكومة المصالح، وحكومة ديال التطبيع مع الفساد. ما نحكي لكمش القصة كلها كتعرفوها، كيف جاو حيدوا القوانين اللي عندها علاقة بمكافحة الفساد. قانون الجنائي اللي فيه الإثراء غير مشروع، القانون المتعلق باحتلال الملك العمومي البحري، والقانون ديال المقالع سحبوهم لأن عندهم علاقة بواحد العدد ديال الناس. ما اكتفاوش بهذا الشيء. كاينه لجنه انشئت في 2017، اللجنه الوطنيه طبعا ديال اللي كدير الاستراتيجيه الوطنيه لمكافحه الفساد. وكيخصها ما اجتمعش، ما تلاقاش، بل انه في اي واحد كيهضر، اي واحد، بنك المغرب هضر ناضوا له، المجلس الاقتصادي والاجتماعي هضر ناضوا له، كينوض له رئيس الحكومه وعدد من الوزراء. الاس سي بي المندوبيه الساميه التخطيط حتى هي كي كتنوض تعطي ارقام كينوضوا لها. خلاص، بمعنى هذه الحكومه هي كتطبع مع الفساد، ولكن باغيه حتى واحد ما يهضر عليها. خص هذاك الشيء يدوز حسي مسي. حنا ما يمكنناش ما نهضروش على هذه الحكومه في علاقتها بالفساد. انا ذكرت هذا لانه مهم. علاش؟ حنايا عارفين قلنا ودي شنو في يدنا؟ عندنا البرلمان، الاسئله الكتابيه، الاسئله الشفويه، ولكن عندنا اعداد من المؤسسات الدستوريه، منها مجلس المنافسه. تقدمنا نحن في خلال هذه الفتره ب 12 طالب لمجلس المنافسه، واحد جوج باقيين في مجلس النواب والاخرين تقدمنا فيهم، حول المستلزمات الطبيه، قطاع البناء والاشغال، قطاع الحليب، الغازات الطبيه والاكسجين، البذور والاعلاف، قطاع الاعلاف، البذور والاعلاف بوحده، وقطاع الاعلاف بوحده، قطاع الصيد البحري، الغاز الطبيعي المسال، وقطاع الدواجن والبيض. واش شفتوا التقارير اللي خرجت ديال مجلس المنافسه في هذا الشيء؟ غنذكر لكم غير ثلاثه. قطاع الحليب يعني واحد الاحتكار كبير جدا ديال مستوردين الحليب، اللي هو يعني بودر، ومنه
طبعا ملي كيكون الاستيراد ديال هادشي كيأثر لنا حتى على الناس المنتجين ديال الحليب. ومشينا لهاد القضيه ديال الدواجن. حنايا راه في يعني في اكتوبر 2022 تقدمنا بالطلب. مجلس المنافسه عنده ظروفه، ولينا تقدمنا بنفس الطلب في فبراير 2000 في 5/12 عفوا في 5/12/2022 بنفس الطلب ديال البذور والاعلاف وقطاع الاعلاف. هذا مهم. علاش؟ نتوما كتعرفوا اكثر منا. دابا سيدي اللحم الحمار تزاد، حيت القطيع الجفاف هادشي كله كنقولوا لهم امين، ولكن اللحم الابيض علاش غالي؟ ياك هو غير مدخلات، هو اعلاف والفلوس، هذا هما جوج، وكنديرهم في واحد المكان سخون والضوء والغاز وغدا. بوطاغاز راه حتى هي مدعمه. علاش هذا غالي؟ عينا ندقوا والو. وعاد مجلس المنافسه جاوبنا. واش طلعتوا على تقرير مجلس المنافسه اللي كيقول هناك تركيز كبير ديال هذا الموضوع، وكاينه ربح هامش ديال الربح مرتفع عند واحد 3 أو 4 أو 5 ديال الناس اللي هما محتكرين هادشي. وهادشي علاش كنقولوه دابا؟ علاش نركز عليه دابا؟ حيت رمضان جاي، ومالين البيض حتى هما قلصوا من الانتاج باش يرفعوه، باش من يجيو رمضان تبقى تتباع البيضه بدرهم و50. دابا كتباع بدرهم و70. لا البيض البلدي عارفو. طيب غيوصلوا لنا 2 دراهم و50 رمضان. فلذلك هذا من هذه الحكومه ملي كتسمح بهذا الشيء هي كتساهم فيه. وغنتكلم على الثالث، هو الغاز المسال، الغاز الطبيعي المسال. علاش؟ لان عنده علاقه بواحد الصفقه خداتها افريقيا، خداها رئيس الحكومه، كتعلق ب 200 دراره مع شركه بريطانيه، واللي خدا وحملنا واحد 100 مليون متر كيب اللي غادي يدير لها هو التوزيع والتخزين والتوزيع. دابا الان عدد من الشركات اللي كانت كتستعمل، لان كيمكن لها تستعمل الفيول وكيمكن لها تستعمل هذا الغاز. الفيول عنده بعض الجوانب السلبيه ديالو ما ندخلوش فيها، لانه لا انا متخصص ولا انتم متخصصين. لكن هذا الغاز المسال لافينيتي ديالو كبر من الفيول. اليوم يتم الاتصال بعدد من الشركات باش يشريوا من افريقيا بالثمن الذي يحدده ازيد من 6000 درهم للطن. الاحتكار خلاص. تحليه المياه تكلمنا عليها ياك، راه حافظين هذيك. واش حفظتوها لا مازال نحفظوها لكم؟ تحليه المياه جا شارك في الصفقه، ارتكب باختصار 5 د الحوايج. الاولى دار مرسوم باش ما يكونش يعني صفقه دوليه مفتوحه. دار مرسوم باش غيعيطوا العدد ديال الشركات هي اللي غادي تشارك. جوج منين شاركوا بقاو 3، وحده حيدوها بقاو 2. فهاد الجوج ولا خداه هو ب 6.5 المليار ديال الدرهم، 650 مليار ديال السنتيم، وقال غادي يبيع الماء ب 4 دراهم فاصله 50 عوض 6 دراهم او 6 دراهم فاصله اللي كاين عندنا في شتوكا ايتباع. وبالمناسبه هاد الشتوكا ايتباع لحد الساعه كنخلصوا ما بين 400 حتى ل 500 مليون ديال الدرهم كدعم للفلاحين. هذا كتخلصوا الدوله باش الثمن اللي كياخذوه من هذيك المحطه يكون ثمن مناسب. كتدعم الدوله، وكندعموا فاش؟ كندعموه باش يمشي للخارج، باش كنصدروا
هاد المواد الفلاحيه للخارج. تحليه المياه قلت هذا الامر. الثالث شنو هو؟ هو جا كيطلب الدعم، ما من حقوش نهائيا. هذه صفقه، هذه ماشي انت داير، ماشي فلوسك جاي كتستثمر بهم وباغي تعاون والدوله باغا تعاون، لا، هذه الدوله غتشري منك. فايد المنتوج هذا واضح اش دار، هو دوزها في اللجنه التقنيه وجا للبرلمان كيقول لك لا، حنا راه واخا ولو ان اللجنه التقنيه يعني دوزاتها بتعطيها الدعم كيوصل للثلث، 30% من 650 مليار ديال الدرهم. شوف شحال كتعطي. دوزها في اللجنه التقنيه وجابها للجنه الوطنيه للاستثمار باش تاخذ الدعم، وجا البرلمان كيقول لك اودي لا راه ما خديناش، راه حنا قررنا ما نعطيوش تحليه المياه، والبلاغ ديال 10 ديسمبر فيه الدعم، ولحد الساعه ما خرجش لكي يكذب هذا الامر. وانتظر خروج هذه القضيه هذه المتعلقه بالمدونه لكي زعما باش المغاربه ينساو. ما غنساوش هادشي ديال تضارب المصالح ديالك، ما غنساوهش. والاخرى هي 2.44 مليار ديال الدرهم اللي خدام لوينو. يعني حنا امام حكومه ديال تضارب المصالح، ديال جاي باش ينهب. وهذا هو شنو مرتبط به تحدي اخر. شنو هو ارتفاع الاسعار. هذا ارتفاع ديال الاسعار والقدره الشرائيه ديال المواطنين الذين يشكون فين ما مشيتي كيقول لك بزاف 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 بزاف، كلشي تزاد فيه، كلشي تزاد فيه. دابا مع اقتراب رمضان وعيد الاضحى المقبل، حنا في سنه 2025، الناس كتسائل. كاين اللي كيقولوا واش غنعيدوا هذا العام ولا ما نعيدوش. علاش؟ لانه هذه الحكومه شنو دارت فيما يتعلق بالقدره الشرائيه؟ ما دارت حتى شي اجراء. واحد 10 المليار في 2022 من اجل القدره الشرائيه مشات دارتها في القطاع الفلاحي، 6 المليار ونص عطاتها للقرض الفلاحي، وواحد ونص دارتها بين قوسين يعني عطاتها للبذور، والباقي باقي لحد الساعه كنتسائلوا عليه. كنقولوا اودي واحد 3.2 المليار ديال القدره فين هي؟ و10 المليار وحده اخرى عاوتاني في 2023. وفتحنا الباب ديال الاستيراد ديال الابقار والاغنام واللحوم، ها المبتله، ها هي الطازجه، ها هي المجمده الى غير ذلك. فتحنا الباب لتجار الازمات، وهذه الحكومه كتعرف كيفاش دير التعامل. هادو هما اللي كتعامل معاهم. تؤمن فقط بالاستيراد، هادشي ديال المنتوج الوطني والحمايه ديالو ما كاينش. فلذلك باختصار غندوز لان باش ما ناخذش الوقت بزاف في العناوين. هاد الاستيراد ديال الابقار شنو العنوان ديالو؟ وهذاك السيد العام فايت في العيد الكبير العام فايت زدنا 500 درهم، قلنا عطينا. هذوك الناس جابوا دخلوا الحواله، شحال دخلوا؟ 700,000 اقل او اكثر، عطينا 500 درهم. واش طاح الثمن عند المغاربه؟ ما طاحش الثمن. نفس الامر هذه السنه، يعني هذه السنه والسنه القادمه فيما يتعلق بالاغنام والابقار والماعز والجمال واللحوم. اللحم لحد الساعه لا زال مرتفعا، لا زال في 120 درهم. 120 درهم، راه هذه من شهر 6 وحنا كنستوردوا. ما بغاش هذا الثمن ما يطيحش، ولكن هما كيشدوا هذه الفلوس كيعطيوها ازيد من 1 مليار ديال الدرهم ديال الاستيراد اللي استفدوا منه هذوك الناس. وعلاقه بالابقار وهذا الشيء لهاد الناس اللي هي كتعرف تتعامل معاهم، قلنا انا في 2023 واحد الرسم كيهم الناس، كيهم المنتوج الوطني. علاش خفضتوه من 40% ل 30%؟ باش الاقارب ديال السي رئيس الحكومه يبيعوا بعض الماركات اللي عندهم هما بالطريقه ديالهم والسلام. قلنا لهم نحنا رفعناه، ترفع باش نحميو المنتوج الوطني، ولحد الساعه لا زالت الاستفاده قائمه. هادشي كيعرفوا يديروه، وكيديروه في بلاصتو، كيديروه في قوانين الماليه، وكيديوه من مجلس النواب ويجيبوه من مجلس المستشارين عن طريق سي جو ام واضح لخدمه اللوبي ديال الاستيراد واللوبي ديال تجار الازمات. وهذا العام شنو داروا عاوتاني؟ جاو هذا القانون الماليه شنو فيه؟ باختصار
في العاب الحظ درنا لها الضريبه ديال الدخل. قمر درنا العتادي تا هو دخلناه، شي واحد خداو له الارض وخلاو ضربوه وداروا فيها مدرسه ولا طريق ولا هذا، ونجيو نديروا الضريبه على الفلوس اللي غيشد. وما اكتفيناش بهذا الشيء، شنو درنا هذيك كتعرفوا هذاك الشيء ديال العسل، حافظين واقيلا تا هو حفظتوه. العسل هبطوه من 40% ل 2.5%. بالمناسبه تلقاني المعني بالامر البارح في جنازه الاب ديال رشيد طالبي، قال لي ودي راه قدمتي لنا واحد الخدمه كبيره، راه حنا ما كنستوردوش 80%، ولكن راه هذاك المقترح ديالك راه مهم بالنسبه الينا، لان كانوا وحدين اخرين غيستافدوا منه. يعني اقرار، هذا اقرار، ولكن انتقلنا من قانون الماليه معسل مجلس وطنيه وطنيه. السلام عليكم. فقلت هذا القانون الماليه فيه المهم جاو داروا هادشي ديال القمار، داروا هادشي ديال الاعتداء المادي، داروا عسلوه في واحد، ولكن مشى لمجلس المستشارين ويرجع لنا خدروه. قنب الهندي، كل ما يتعلق بالقنب الهندي العشرات ديال الاوجه لاستعمال القنب الهندي، من الحلوى حتى للدواء الشوكولات كل شيء، هذا جابوه هنا. ولكن خليني نركز على قانون الماليه في العلاقه معكم مع المهنيين. تكلمت على رسم الاستيراد ديال الابقار. كاين واحد رسم استيراد اخر ديال الادويه. للاسف الشديد حتى هو هبطوه من 40% ومن 30% ل 2.5%. قلنا لهم اودي هاد الدواء كيصنعوه مغاربه وكيتباع وبكميه معقوله وكيبيعوه بثمن مناسب، علاش هبطوه؟ لخدمه تيار او قطاع ديال الاستيراد. ولكن خليني نقول لكم هنا واحد المعطى اساسي. هاد الناس هادو في هاد الفئات ديالهم اللي هما عندهم علاقه بهم وكيخدموهم لا يتورعون باش يديروا لهم جميع المساطر، ما كيتورعوش نهائيا. هاد قانون الماليه فيه هاد الجانب الايجابي ديال المعاشات والايرادات العمريه اللي تعفات مزيان، والضريبه على الدخل المعفاه منه اقل من 40% معفاه والى غير ذلك الشيء كله كتعرفوه. ولكن واحد الفئه ديال المتقاعدين اللي كانوا شحال هذه اقل من 30,000 درهم. بالمناسبه كاين اللي باقي لحد الساعه عنده الايراد اللي هو في حدود 1000 درهم او 1500 درهم، كما خلاه السي بلال بكيره وزاد عليه سعد الدين العثماني واحد 500 درهم. الإحصاء الأخير كيقول بأنه واحد فاصل 4 مليون و400 ألف مستخدم اللي كيتقاضاو أقل من السميك. ولا ضفنا لهم هاد الناس المتقاعدين اللي عندهم 1500 درهم واللي كيقولوا لنا راهم معفى، هاد قانون الماليه والقوانين السابقه ما استفدوا والو. نقولوا بان الضريبه على الدخل بالنسبه للناس اللي عندهم 4 المليون دابا في العام راه عندهم الاعفاء،
و50 ل 80 عندهم 10%، وهادشي كله حافظ 10%، 20%، 30%، حتى ل 37% اللي عندهم اكثر من 180 الف درهم في العام. كاين مشكل، ولكن هادو ما عمرهم استفدوا. المعيشه كتزاد والسله ديال باش كيشريو كتزاد، ولكن باقي ما عندهمش حتى شي حاجه. اللي الحكومه زادت السميك بين قوسين، زادت السماك، زادت ما عرفت شنو 10%، 5%، 5%، هادو ما عمرهم استفدوا وهم بالملايين. فاذا واخا كنتكلموا على واحد الايجابيه، كاين الناس متضررين ديالها. وعلاقه بقانون الماليه، الضريبه على الدخل في علاقتها كذلك بالحمايه الاجتماعيه. شي جكيني يتكلم على الحمايه الاجتماعيه، الحمايه الاجتماعيه نتكلم عليها بوحدها. ولكن في علاقتها بالضريبه كاينه هذيك الضريبه المهنيه الموحده اللي كانت في 2021. ملي جينا للحمايه الاجتماعيه، بين قوسين هذه الحمايه الاجتماعيه رئيس الحكومه لا زال يتنكر للحكومات السابقه اللي كان فيها. حنا غادي نفاجئوه، راه ما غتنسيناش المدونه، لان المدونه غنعطيوها القيمه ديالها والقدر ديالها والمتابعه ديالها. ولكن راه حنا باقيين تابعين هذه القضيه ديال تضارب المصالح والفساد ديال هذه الحكومه، وباقيين تابعين قضيه الحمايه الاجتماعيه. لان جا قالوا دي هذه الحكومات السابقه ما درت والو. حنا غادي نفاجئوه وغادي نوريوه. ما بغيتش نتكلم عليها الان، ولكن غادي نفاجئوه وغنبينوا بانه هذه الحكومه هي اللي ما دارت والو فيما يتعلق بالحمايه الاجتماعيه، لا من ناحيه التشريعيه ولا من ناحيه العمليه. فلينتظر. هذيك الضريبه المهنيه الموحده فاش دارت في 2021 كان فيها واحد النقاش مع الاخوان ومع كاع، ودارت بواحد، قلنا ودي هذيك الساعه الحد الادنى كانوا كيتكلموا على 100 درهم. 100 درهم مزيان، 100 درهم، 150، 200، وحنا طالعين حتى وصلنا حتى وصلت ل 500 ل 800 درهم او 1000 درهم. 1000 درهم. لكن اليوم منين داروا الفئات الاخرى، الفئات داروا ديال الصناعه التقليديه، داروا ديال الفلاحه، داروا ديال الاطباء، داروا القطاع الخاص، داروا المهنيين المستقلين، ولكن الضريبه المهنيه الموحده بقات عاليه. ولذلك التقرير ديال المجلس التقسيطي والاجتماعي اش كيقول؟ كاين تعثر عند هذه الفئه الخاضعه للضريبه المساهمه المهنيه في الاشتراك. علاش؟ لانها طالعه على الاخرين. ولذلك اقترحنا في قانون الماليه، حنا تقدمنا 127 تعديل على قانون المال. من بينها هذه القضيه هذه كنقولوا اودي اللي هو اللي عنده هذيك المحاسبه اقل من 500 درهم، قلنا يخلص 80 درهم. من 500 ل 1000 درهم يخلص 100 درهم، ومن 1000 درهم ل 2500 درهم يخلص 120 درهم. ومشينا حتى اللي كيتخلص اكثر، عنده اكثر من 50000 درهم يخلص 800 درهم. لان ملي كنشوف القطاع الخاص الاخر هادشي اللي فيه. ولذلك حتى هذه ما تقبلاتش، بالرغم من ان التقرير المجلس الاقتصادي والاجتماعي كيقول بان هذه الفئه المشاركه ديالها، انا ما خانيش الرقم، ما تعداتش 15%، واخا بدينا بشحال هذه. ولذلك الحمايه الاجتماعيه ديالكم اليوم، الحمايه الاجتماعيه ديالكم اليوم، انا ما كنقولش ما تنخرطوا، خصنا نخرطوا، ولكن خصنا هذا الشيء خصنا نتابعوه. اختم بنقطه اخيره، هي ديال هذه الحكومه علاش كدير هذا الشيء. علاش كدير كاع الاشكالات انا اللي ذكرت منها البعض؟ علاش؟ باش تستافد صحيح، ولكن كدير امور اخرى باش ترجع. هنا فاش خصنا نشتغلوا. هادشي اللي كدير لهاد الحكومه باش ترجع ل 2026 خصنا نوقفوا ضدها بكل ما نملك. ونعطيكم امثله. الفلاحه، هاد رئيس الحكومه فيما يتعلق بالحمايه الاجتماعيه خلى هاد 1.5 مليون حتى جا عاد دوزها بواحد النسبه باش يبقى. عطى الدعم للجمعيات بين مهنيه اللي كانت كتقدم في المعارض الدوليه للفلاحه، دائما كيعطيها دعم. عرفتي اش دار هذا العام؟ وزير الفلاحه الجديد دار قرار
هذا القرار جديد شنو فيه؟ المدة ديالو 3 سنوات. فيه الإحصاء ديال الفلاحين بين قوسين سماهم الصغار والشباب والنساء، واللي غيتقدم لهم دعم. شكون اللي غيدير الإحصاء؟ هو، وهو اللي غيعطي دعم. هذه انتخابات سابقة لأوانها في القطاع الفلاحي، على عينك ابن عدي. راه تكلمنا على الاستيراد، الفلاحة الكبار، أنا سأختم. الفلاحة الكبار حنا تكلمنا عليهم كيفاش كيعطيهم فلوس. دار تعيينات جديدة في التعليم والصحة، مزيان مزيان. في الصحة هذا الوزير ألغى الصفقة الثانية. الصفقة الأولى ألغاها، هذه واحد ما كاملش الشهر، والصفقة الثانية ألغاها. حنا كنقولوا له بالمباشر هذه الصفقة المتعلقة، لأن قانون الإطار كيتكلم على جوج الحوايج. دار الهياكل، دار المجموعات الصحية الترابية، دار الهيئة العليا للصحة، دار الوكالة ديال الأدوية. هادو اللي داروا قانون الإطار. هاد السيد الوزير دار لهم بيروات في الريت شوسي والسوسول ديال الوزارة ما خدامينش. ولم يكتفي بذلك، قانون الإطار كيتكلم على الرقمنة. أهم شيء هو واحد المريض منين يمشي للسبيطار كيقدموا الرقم ديالو، هذاك لي بي ديالو، هذاك ليدونتيفيون بيرسونيل ديالو، ما يبقاش يتعذب لا داخل المجال الترابي الإقليمي ولا على الصعيد الوطني. هذه الصفقة تهم هذه الرقمنة. ألغيت مرتين في العهد ديال السي أيت الطالب، وجا هذا ألغاها بقرار كيقول من حقي نشوف الآثار الاقتصادية وما عرف شنو إلى غير ذلك باش نلغيها. نحن اليوم كنحضروه كنقولوا له في علمنا بأنك تبحث عن شركة أمريكية باش تدوز لها الصفقة في تعاون مع القطاع الخاص المنتشر كالسرطان، وباش توضع المعلومات ديال المغاربة عند جهات أجنبية أمريكية وإسرائيلية. حنا كنقولوا لك حنا كنتبعوك وما غنساوش هذه القضية هذه. ولكن عندك شي شغال، لكن عندك شي شغال نوض نزل هذا الشيء ديال الهيكله الجديده بما فيها هذا الشيء اللي كيشتكيو منه الاطباء والممرضين وكل اطر ديال الصحه، بانه الاتفاق اللي كان معكم لا من حيث الزياده ولا من حيث الجانب القانوني للعمل ضمن المجموعات الصحيه الترابيه خصك تنزلو. هذا هو شغلك اللي خصك دير. اما لا جيتي لتما وتلاقى بالمسؤولين وتقول لهم انا ديروا شغالكم وانا نعاونكم، وكدير شغال اخر اللي كنتي كتعرف ديرو مع الزوجه ديال رئيس الحكومه، حنا كنقول لك هذا الشيء راه ما يمكنش يوقع في قطاع اللي هو ديال الصحه. نفس الامر كنقولوا للتعليم. التعليم انت جيتي كاينه قانون الاطار، كاين قانون الاطار، ما كاين مشكل، ما كاين مشكل. انا نقولها لكم هذا رايي. تسلعتم ماشي يقدر يكون اعاقه طبيعيه مؤقته او دائمه، ولكن حنا ما بغيناش نتلعثموا في المشاريع اللي كتهتم بالانسان. علاش؟ عندنا 25% الان حسب الاحصاء الاخير في الاميه، عندنا 36% لم يلجوا المدرسه في سن التمدرس ولم يلجوا المدرسه. لا غتنوض تخدم ها فاش تخدم. عندك قانون الاطار وعندك تحديات اللي كتعلق بهاد الناس. المطلوب هذاك الشيء اللي قالوا الجكيني كنعاودوا لكم: مزيد من التكتل، المزيد من الترافع،